بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم طلاب ميدل 1؟ ان شاء الله النهارده هنراجع الريفيجن اللي معاكم دي يا ولاد، هحلها دلوقتي معاكم، ولو في اي سؤال ولا حاجه شبه اللي موجود هقوله لكم. تمام. طيب هي ماشيه معانا تشوز كومبليت اهو من اول المنهج. الامتحان هيبقى عباره عن 8 اسئله، 4 الجبرا و4 جيومتري، وهيبقى تشوز. تمام. طيب اول سؤال the multiplicative identity element in Q. تمام. multiplicative identity element in Q is what؟ طبعا مين؟ ال1 يا ولاد، صح؟ طيب لو هو بدل دي كده مكان multiplicative حط لك additive identity element، هتقول لي مين؟ 0. تمام. multiplicative inverse. multiplicative inverse معناها flip the number. flip the number يبقى 7 over 3. اللي بعدها multiplicative inverse برضو نفس الكلام، flip the number negative 3 over 2. النيجاتيف سبتها فوق او تحت او قدام النمبر نفسه قدام الفراكشن مش هتفرق. اللي بعدها the multiplicative inverse of negative 6. flip negative 6 تبقى 1 over، طبعا هي معناها negative 6 over 1، يبقى الانسر 1 over negative 6. طيب اللي بعدها 3 and half، عايزين المالتيبليكاتيف انفرس بتاعتها. طبعا ده كده مش فراكشن عشان تعملوا فليب، يبقى الاول اعملوا فراكشن، يعني convert this number into fraction. 3 times 2 down times up plus 3 times 2 6 plus 1 7 over 2، يبقى ده اصلا equal 7 over 2. لما تعملوا فليب يبقى 2 over 7. تمام. اللي بعدها multiplicative inverse of 0.5. 0.5 as a fraction 0.5 equal half. طيب الهاف لما نعمله فليب يبقى 2. multiplicative inverse ل 1 multiplicative inverse لنيجاتيف 1 نيجاتيف 1 زي ما هي. طيب multiplicative inverse of any number power 0 negative 3 of negative 3 over 5 all power 0. طيب يا مستر ما انا عارف ان negative 3 over 5 power 0 دي بكام؟ اي number power 0 equals 1. تمام. يبقى multiplicative inverse ل 1 equals 1. multiplicative inverse of absolute of negative 3 over 5. الاول جيب لي الفاليو بتاعت ده كده يطلع بكام قبل ما تجيب multiplicative inverse. ده كده اصلا الابسوليوت of 3 over 5 بالنيجاتيف هتطلع 3 over 5 بالبوزيتيف. تمام. فليب بقى النمبر ده، فليب ذا انسر، يبقى 5 over 3. طيب اللي بعدها the rational number that has no multiplicative inverse. مين النمبر اللي ما ينفعش تعمل له فليب يا ولاد؟ معروفه طبعا الزيرو. اللي بعده the rational number a minus 1 over 5 has a multiplicative inverse of a doesn't equal. لسه قايلين حالا مين اللي ما ينفعش يبقى ليف ليب نمبر سوري، مين اللي مش هينفع يبقى موجود في الدينوميريتور؟ بمعنى ان النمبر ده ان هو ال a minus 1 over 5، النمبر ده كده له multiplicative inverse امتى؟ لما نعمله فليب. يبقى هو المفروض يا مستر المالتيبليكيتيف انفرس بتاعه هيبقى 5 over a minus 1. حلو قوي. هو قال لك ايه؟ rational number، وكان عندك تحت variable او letter، يبقى ال a دي المفروض مش equal كام؟ ال a تنفع اي نمبر ما عدا مين؟ ما عدا اللي يخليها بزيرو او اللي يخلي الدينوميريتور بزيرو على بعضه. مين بقى اللي يخلي الدينوميريتور كله بزيرو؟ اللي هو ال1. يبقى ال a doesn't equal 1. طيب اللي بعدها بيقول لي ايه؟ نمبر 2 ال x equal third and y equal z. ال y equal 3 over 5 and z equal negative 3. In the simplest form find the numerical value of. دي ممكن تجي لك تشوز ازاي؟ ممكن نقول لك x y z equals كذا وتختار من اللي موجود. طيب هي x بثيرد، ادي الثيرد ده times الواي بكام؟ 3 over 4 اهي times، ما هي x y z معناها كل لتر تايمز التاني. تمام. طيب z بكام؟ نيجاتيف 3 يتكنسل 3 يبقى الانسر ايكوال نيجاتيف 3 over 4. تمام. طيب اللي بعدها x y بلس z y. الاول كده خد الواي كومون فاكتور اهي، او عوض على طول الاكس بكام يا ولاد؟
الإكس 1 over 3 الواي times الواي 3 over 4 بلس الزد بكام؟ نيجاتيف 3. طيب الزد عملها تايمز مع مين؟ مع الواي. حط الواي بكام؟ تايمز 3 over 4. ده كنسل ده بقى هنا فورس من هنا نيجاتيف 9 over 4 يبقى الانسر نيجاتيف 8 over 4 equals نيجاتيف 2. طبعا حضرتك هتعوض اكتبها على الكالكوليتر يطلع لك الايه؟ الانسر. بعد ما تعمل سبستيوشن اكتبها على الكالكوليتر هيطلع لك الايه؟ الانسر بتاعها. طيب البيج اللي بعدها بيقول لي ايه؟ find the numerical find the rational number that in the middle way او halfway between دول الاثنين. طبعا انا محفظكم الرول بتاعت halfway. افتح براكت حط التو نمبرز 3 over 8 plus 5 over 8 اقفل البراكت times half وشوف تطلع بكام على الكالكوليتر بتاعتك. تمام. يبقى الانسر ايكوال كام يا ولاد؟ 1 over 2. اللي بعدها find the rational number lying at 1/4 of the way between 5 over 7 and negative 3 over 7. حلو قوي. واحد بوزيتيف والتاني نيجاتيف. من الصغير؟ ده الجريتست وده السمولست. تمام. from the side of the smaller. قال لك من السايد السمولر يبقى نبدأ بمين؟ بالسمولر اللي هو نيجاتيف 3 over 7 بلس. طيب هي من السمولر بحط بعدها بلس بعد كده تحط مين؟ الفراكشن. تمام. اصلا الرول كان عامله كده. الرول كان سمولر بلس فراكشن تايمز الديستانس او الجريتر ماينس السمولست كده يا ولاد. طيب اللي بعدها نيجاتيف 3 اوفر 7 هحط بعدها بلس. ايه اللي يجي عليه الدور؟ الفراكشن اللي هو قال لي عليه. هو قال لي 1/4 يبقى 1 over 4 تايمز الديستانس اللي هي absolute of greatest minus smallest او هي نمبر 4 ماينس التاني يبقى 5 over 7 ماينس نيجاتيف 3 over 7 يبقى بلس 3 over 7. كل ده هيطلع بكام؟ هيطلع بنيجاتيف 1 over 7. نيجاتيف 1 over 7 يبقى ده الايه؟ الانسر. تمام. اللي بعدها find the rational number lying at 1/3. نفس الكلام اللي فوق بس تبدأ بس مكان ال 1 over 4 تحط لي 1 over 3 مكان الفراكشن بس اللي متغير. طيب حلو جدا يا مستر. طيب بس لازم اعرف مين الجريتست ومين السمولست. بسيطة. تكتب التو نمبرز كده قدامك اللي هو نيجاتيف 3 over 5 and نيجاتيف 4 over 5 لهم نفس الايه؟ الدينوميريتورز. تمام. وفوهم نيجاتيف. هو من غير النيجاتيف لو شلنا النيجاتيف من هنا والنيجاتيف من هنا مين الكبير يا ولاد؟ 4 over 5 يبقى ده الصغير بالنيجاتيف وده الايه؟ وده الجريتست. تمام. طب لو هما مستر different denominators are different تعمل كروس هتعمل كروس. تمام. طيب هنا بقى هو بيقول لي from the side of the greater number يبقى نيجاتيف 3 over 5 ماينس الجريتر بعده ماينس في الفراكشن تايم ماينس فراكشن تايمز الديستانس اللي هي جريتر ماينس سمولست يبقى ماينس الفراكشن اللي هو عطولك اللي هو كام يا ولاد؟ اللي هو 1/3 1 over 3 تايمز الديستانس اللي هي absolute of اي نمبر ماينس التاني. نبدأ بالجريتست اللي هو نيجاتيف 3 over 5 ماينس نيجاتيف 4 يبقى بلس 4 over 5. طيب ده يطلع بكام بقى؟ يبقى equal نيجاتيف 2 over 3 نيجاتيف 2 over 3. تمام. طيب قول تاني لو الدينوميريتورز دول are different اعمل cross multiplication. تمام. الفيديو اللي بعدها يقول لي answer each of the following subtract y power 2 from negative 3 y power 2. subtract معناها ايه؟ معناها after from comes first يبقى ده الفيرست وده الايه؟ وده السكند. طيب الفيرست اللي هو هيبقى نيجاتيف 3 y power 2 ماينس كام يا ولاد؟ النمبر التاني هي y power 2 تبقى equal. في الماينس بنشتغل على الكوفيشنز نيجاتيف 3 ماينس 1 نيجاتيف 4 وتحط الفاريبل او الليتر زي ما هو y power 2. تمام. subtract from. تمام. نفس الكلام after from comes first يبقى 9 x power 2 y
minus مين اللي بيجي بعد from الأول ده سوري مين اللي بعد minus النمبر ده. طيب ده فيها مستر نيجاتيف، يبقى النيجاتيف تايمز النيجاتيف يديك بوزيتيف 6 x بار 2 y. تمام، x بار 2 y. طيب ال two numbers أو ال two letters are like then 9 plus 6 equals 15. يبقى الأنسر equals 15 x بار 2 y. What is the increase of؟ increase معناها first minus second. first minus second يبقى negative 2x minus السكند بقى اللي هو كام؟ negative 5x. طيب negative 5x لما اكتبها كده هلاقي negative times negative يدينا ايه؟ positive. يبقى negative 2x plus 5x equals 3x equals 3x. اللي بعدها what is the increase of النمبر ده then النمبر ده increase برضو يبقى first minus second يبقى 3a باور 2b minus a باور 2b equals 3 minus 1 equals كام يا ولاد؟ 2 a باور 2b. طب يا مستر لو اللايكس دول لو ال two terms دول are alike are different سيبهم زي ما هم، لو هم مش شبه بعض سيبهم زي ما هم. طيب اللي بعد كده what is the decrease of negative 3ab then 2ab. طيب decrease معناها decrease شبه subtract بالظبط second minus first. يبقى نبدأ بالتاني 2ab minus 3ab بس بالنيجاتيف negative 3ab. طيب ما في نيجاتيف وبعدها نيجاتيف او ماينس وبعدها نيجاتيف كده في bracket negative times negative equals positive 2 plus 3 equals 5ab. طيب what is the decrease of decrease يبقى نبدأ بمين؟ بالسكند يبقى negative 7x power 2y minus 6x power 2y. دول like terms يبقى انت اشتغل على coefficients negative 3 minus 6 negative 13 x power 2 y. تمام. طيب اللي بعدها subtracting يبقى after from comes first يبقى 7a minus 3a equals 4a. subtracting برضو negative 5 after from comes first negative 5x power 2 minus 3x power 2 equals negative 3 minus 5 negative 8x power 2. اللي بعدها نفس الكلام subtracting يبقى 0 minus 7y power 2 0 minus 7y power 3 equals negative 7y power 3. طيب اللي بعدها result of subtracting 3a أو negative 3a from 2a يبقى from after from comes first 2a minus negative 3a. negative times negative equals positive يبقى 2a plus 3a 5a. اللي بعدها 5a increase معناها first minus second يبقى 5a minus 3a equals 2a. 7x increases يبقى first minus second بالنيجاتيف يبقى هيدينا في النص positive equals 7x plus 3x equals 10x. تمام. 4x decreases 7x decrease معناها ايه؟ second minus first يبقى 7x minus 4x equals 3x. 5x decreases 3x يبقى نفس الكلام طالما هي decrease يبقى second minus first يبقى 3x ده الفيرست او ده السكند مثلا second اهو minus الفيرست هيبقى 3x minus 5x equals negative 2x. 2 decreases 4x by
decreases يبقى هنا 4x minus 2x 4x minus 2x equals كام 2x and while 2x increases يعني ايه يعني first minus second يبقى 2x minus 4x يبقى equal negative 2x يبقى هنا negative 2x وهنا 2x تمام. البيج اللي بعدها بيقول لي find by direct product. اول حاجه يا ولاد عندي تو براكتس صح كده، ازاي افكهم بالديستريبيوشن. يعني ايه مثلا ديستريبيوشن؟ يعني خد ال 3 دي الفيرست تيرم هنا في البراكت الاولاني اعمل له تايمز اتش تيرم هناك. طيب ده هما ديفرنت صح؟ طالما هما ديفرنت اعمل ديستريبيوشن تمام. طيب x تايمز x x بار 2 x تايمز 2 2x بالبوزيتيف. طب نخش بعد كده على مين؟ على 3 3 تايمز x 3x يبقى بلس 3x 3 تايمز 2 6 يبقى بوزيتيف 6. طيب هتلاقي عندك في النص 2 like terms يبقى اول ترم x بار 2 زي ما هو والاخير بلس 6 زي ما هو، اللي في النص 2 بلس 3 5x تمام. طيب اللي بعديها بيقول لي ايه x minus 3 times x minus 2 نفس الكلام اللي فوق x times x بار 2. طيب x times negative 2 negative 2x خلصت الاكس نروح على مين؟ negative 3 negative 3 times x negative 3x negative 3 times negative 2 6 equals x بار 2 وهناك في الاخر برضو 6 بالبوزيتيف وفي النص 2 like terms اللي هي negative 2x minus 3x اللي هي negative 5x. طيب اللي بعدها x plus 2 times x minus 5 distribution x times x مرة وال x times ال 5 مرة يبقى x times x power 2 x times negative 5 negative 5x ال 2 times x مرة وبعد كده 2 times ال 5 مرة تانية 2 times x 2x. أنا قلت 2x مش negative 2x، طالما أنت قلت 2x في البوزيتيف بتحطه في النص بلس 2x 2 times negative 5 negative 10. فين ال like terms دول؟ يبقى الأولاني زي ما هو x power 2 negative 5 plus 2 negative 3 negative 3x minus 10. جميل. اللي بعده y times y power 2 تمام y times y power 2. طيب y times 5 5y لما تلاقي letter ونمبر حطهم جنب بعض 5y. طيب negative 4 times y negative 4y negative 4 times 5 negative 20. فين ال like terms اللي في النص دول يا مستر؟ يبقى equal y power 2 plus y minus 20. اللي بعدها x plus 2 equals x plus 2 times x plus 5 equals plus 4 equals x times x power 2. خد بالك البراكتس اللي جنب اللي قدامك دول مفيش بينهم بلس ولا ماينس، هما جنب بعض معناه ان هما تايمز تمام. x power 2 x times x power 2. طيب x times 4 number ولتر يبقى 4x 2 times x 2x 2 times 4 8. من اللي في النص دول 4x plus 2x like terms يبقى equal x power 2 plus 6x plus 8 تمام. ايه ده براكت تاني يا مستر؟ ايه هو بقى البراكت التاني ده براكت واحد بس وعليه باور 2. ده كان ليه طريقه بنفك بيها يا ولاد، فاكرينها؟ كان الفيرست تايمز نفسه
times itself والsecond times itself بنكتبه في الآخر. وفي حاجة اسمها middle term ودايما السؤال بيجي في الميدل term. طيب هفك أول واحدة كده. الفيرست times نفسه كان 4 times 4 16 m times نفسها m bar 2. طيب negative 7 times نفسها 49 تكتبها لي في الآخر عشان أصلا البراكت ده بيطلع 3 terms. طيب الميدل term بقى 2 times first times second. الميدل term 2 times ده times ده 2 times 4 8 times negative 7 negative 56 m. تنساش ال m. يبقى 2 times 4m 8m times negative 7 negative 56 negative 56 7 times 8 56 m. اللي بعدها نفس الكلام. يلا معايا كده. الفيرست times itself يبقى 9x power 2. second times itself y power 2 always positive. اللي في النص يا مستر middle term 2 times first times second يبقى 2 times 3x 6x times 1 y. يبقى النمبرز هيبقى 2 times 3 6 يبقى plus 6 x times y xy. اللي بعدها x minus 3 y power 2 x times نفسها يبقى x power 2 3y times نفسها يبقى 9 y power 2 9 times 9 3 times 3 equal 9 y times y power 2 always positive. اللي في النص يا مستر في النمبرز 2 times 1 times 3 2 times 1 ب 2 times 3 6 بالنيجاتيف يبقى نيجاتيف 6. طيب الليترز مفيش عندي، لا ده في x وفي y يبقى xy. طيب اللي بعدها 2x plus 3y whole power 2 يبقى 2x times نفسها يبقى 2 times 2 4 4x power 2. طيب 3x أو 3y times نفسها يبقى 9y power 2. اللي في النص positive يبقى الميدل تيرم ده شرطه ايه؟ الساين بتاعته positive. تمام. 2 times 3 6 times 2 24 no 12 yes 12. 2 times 2 4 times 3 12 يبقى 12 xy x times y xy 12 xy. تمام. ده 12 xy. نيجاتيف 1 تايمز نفسها ب 1. طيب نيجاتيف m تايمز نفسها m باور 2 بالبوزيتيف مش بالنيجاتيف. الساين اللي في النص ايه يا ولاد؟ نيجاتيف. طيب استنى كده 2 تايمز نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 2 تايمز نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 تايمز 1 m يبقى نيجاتيف 2 m. بس هي مش 1 m ده هي نيجاتيف 1 m. يبقى 2 تايمز نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 نيجاتيف 2 تايمز نيجاتيف 1 اللي هو قدام الام بكام؟ ب 2. ال 2 دي بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف يبقى بلس 2 m. تمام. طيب الاخير نيجاتيف 4x minus 7 y بار 2 equals نيجاتيف 4 تايمز نفسها 16 x تايمز x بار 2 7 تايمز نفسها 49 بلس اللي في النص 2 تايمز نيجاتيف 4 نيجاتيف 8 نيجاتيف 8 تايمز جت قبل كده شبهها نيجاتيف 4 تايمز نيجاتيف 7 نيجاتيف تايمز نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف 8 تايمز 7 بكام؟ 56. مين الليتر اللي معايا؟ x حطه. طيب اللي بعدها دي ايه؟ long division. حد فاكرها؟ ايوه فاكرينها كويس. طب اعملها ازاي؟ اول ما تشوف long division تعمل ايه؟ تكتبها كده. اول حاجه اول لتر او اول ترم هلاقي هنا في ورقه خارجيه اهي كده. اول ترم اكتبهم بس x بار 2 plus 5x plus 6 divided x minus 2 sorry x plus 2
تمام. دي الأولانية. نكتب التانية هي كمان y power 2 y plus 20 divided y minus 4. تمام. يلا نبدأ بقى كده. أولا ال x لازم اتاكد ان هي مترتبه يا ولاد. ازاي مترتبه؟ يعني اول ترم يبقى فيه الباور الكبير، بعد كده اللي اقل منه اللي اقل منه، واللي مش موجود مكانه فاضي. يعني لو مفيش ترم فيه اكس هسيب لي الحته دي كده فاضيه. تمام. طيب x power 2 divided x الفيرست divided x الفيرست divided الفيرست x power 2 divided x equals x. اللي فوق ده بتعمله تايمز تاني في الديفايزر x times x x power 2 x times 2 2x. change sign يعني اعمل يعني subtract، يبقى ده minus ويبقى ده ايه يا ولاد؟ هو كمان ويبقى ده هو كمان minus اهو. change sign ده يكنسل ده. 5x minus 2x 3x bring down 6 بالساين بتاعتها with its sign يبقى plus 6. الفيرست divided الفيرست 3x divided x يبقى equal 3 يبقى plus 3. 3 times x equal 3x. 3 times 2 equals 6. change the sign minus 0 0 يبقى الكوشنت او الانسر x plus 3. اكتبها هنا equals x plus 3. طيب اللي بعدها بيقول لي ايه؟ y power 2 y power 2 divided y. طبعا هي مترتبة وجاهزة. y power 2 divided y equals y. طيب y times y power 2 y times negative 4 negative 4y. لازم أول term بيطلع شبه أول term. change the sign يعني اعمل minus. دي كانت positive خليناها minus، ودي negative خليناها ايه positive. تمام. y power 2 minus y power 2 0. negative 9 plus 4 negative 5y negative 5y bring down 20 plus 20. first divided first يبقى negative 5x يبقى negative 5 y sorry divided y equals minus y. تمام. ما هي على جنب كده negative 5y over y، الواي تكنسل بقى مين؟ negative 5. negative 5 times y يبقى negative 5y plus sorry negative 5 times negative 4 يبقى plus 20. change the sign يبقى ده كده positive وده كده minus. لما change the sign ده يروح مع ده وده يكنسل ده يبقى الانسر 0 0. يبقى quotient is y minus 5 y minus 5. تمام. البيج اللي بعدها بالمناسبة بس قبل ما اقول البيج اللي بعدها في عايز اقول حاجة كده نزودها. لو عندي يا ولاد، لو عندي عشان ما جاتش في الفيديو تقريبا، لو عندي براكت كده براكتين معمول لهم تايمز، هنا x بلس 5 وهنا x ماينس 5، دي كانت اسهل تايب فيهم. كنت بعمل ايه؟ كنت اعمل الفيرست تايمز الفيرست يدينا x باور 2، والسكند تايمز السكند يدينا 25، واللي في النص ماينس. بس كده، ولا ديستريبيوشن ولا ستيريو تيرمز ولا اي حاجه خالص. طيب اكزامبل كمان اهو، x بلس 3 تايمز x ماينس 3. تمام. يبقى x تايمز x equal x باور 2. 3 تايمز 3 equal 9، في النص نيجاتيف. تمام. طيب لو جالي x بلس 7 تايمز او في براكت تاني اهو x دوتس كده equals x باور 2 minus 49. يبقى هنا كام؟ اولا دول كام؟ 2 terms. يبقى البراكتين شبه بعضهم يا مستر، بس واحد فيهم عكس الساين، يعني واحد فيه بلس والتاني فيه ايه؟ ماينس.
طيب x times x باور 2 يبقى 7 times كام يديني 49 times negative 7 يبقى الانسر بكام؟ بنيجاتيف 7. مهمة فكرتكم بس بيها. طيب نكمل بقى احنا. بيقول لي if the symbols in the following expressions are non-zero numbers find the quotient in each of the following. quotient. طيب اول حاجه نبص على اللي بعد باي يا ولاد. اللي بعد باي ده term ولا expression؟ اللي فات كان expression، خد بالك اللي فات كان يقول لك divided by x plus 5 مثلا او x minus 3 يعني 2 terms، هنا 1 term. تمام. لو هو اللي بعد باي more than 1 term تبقى long division. طيب 5a ال 5 دي معناها انك هتعمل لكل term divided by 5 minus 10 over 5 كده. طيب 5a over 5 ال 5 كان زائد ال 5 يبقى answer a. طيب minus negative 10 over 5 equals 2. اللي بعدها بيقول لي divide الاكسبريشن ده by 2a هيبقى 4a power 2 over 2a ده أول term plus 6a over 2a 4 over 2 equals 2 a power 2 عشان يبقى واضح بس a power 2 divided a equals a نعمل minus الباور يبقى a power 1 plus 6 over 2 3 ال a تكنسل ال a يبقى ده ال a الانسر. اللي بعدها بيقول لي divide النمبر ده او الاكسبريشن ده by 4ab يبقى نكتب الاكسبريشن زي ما هو 12a power 2b plus 20a b power 2 plus 4ab تحت كل term تعملي divided 4ab يبقى الانسر هكتبه هنا تحت هنا هيبقى equal كام؟ 12 over 4 هيبقى equal 3. طيب a power 2 divided a يبقى a power 1 ال b تكنسل ال b. طيب الترم اللي بعد كده 20 over 4 5. طيب ال a تكنسل ال a b power 2 over b يبقى b power 1 plus 4 divided 4 1 نحط ال 1 a تكنسل ال a وال b over b برضه ب 1 يعني الترم ده كله طلع لي في الاخر ايه 1 يبقى الانسر 3a plus 5b plus 1. تمام. طيب اللي تحتها نفس الكلام تحت كل ترم تعمل لي divided by اهو عشان ما اكتبوش تاني هنا 4a power 2b وهنا divided 4a power 2b. تمام. يبقى الانسر هيطلع 16 over 4 equals 4 a power 3 divided a power 2 a b power 2 divided b equals b. بنعمل minus للباور a power 3 divided a power 2 معناها a power 3 minus 2 اللي هي 1 b power 2 divided b معناها b power 2 minus 1 اللي هي 1. second term 24 over 4 ب 6 a power 2 divided a power 2 شبه بعض يا مستر يروحوا مع بعض b power 2 divided b يبقى b power 1. اللي بعدها تحت كل ترم حطوا لي نيجاتيف 3 يبقى هنا نيجاتيف 3 وهنا نيجاتيف 3. طيب 12 over نيجاتيف 3 نيجاتيف 4 x بلس او ماينس على حسب اللي هيطلع 15 over نيجاتيف 3 نيجاتيف 5 y. ده كده الايه الانسر. تمام. السؤال اللي بعد كده بيقول لي ايه factorize each of the following by identifying the HCF 5a plus 5b معناها خد الكومن فاكتور طلعه بره كل تيرم. طيب اول حاجه تبص على النمبر هنا 5 وهنا 5 لا ده موجود في كل تيرم تكتبه بره. طيب وتفتح براكت جوه البراكت تحط لي ايه تعمل ديفايدد لكل تيرم على ال 5 يعني 5a ديفايدد 5 يتبقى لك مين ال a 5b ديفايدد 5 يتبقى لك ال b او بمعنى تاني كنسل 5 من هنا ومن هنا واكتب a بلس b جوه البراكت. اللي بعدها اكيد باينه جدا يبقى 3 جوه البراكت x ماينس الواي.
طيب اللي بعدها 7 موجودة في كل ترم. طيب والاكس في كل ترم؟ لا، بس الواي هي اللي في كل ترم. يبقى انا هكتب بره البراكت 7y وتفتح براكت 7 divided 7 1 x divided مفيش x صح، يبقى نحطها جوه. طيب y divided y 1، يبقى كل اللي طالع من البراكت ده او من الترم ده الاولاني ده هيبقى الاكس، نحطها جوه. طيب ومن الترم التاني اكيد بتقول سامعك بتقول ايه؟ z، يبقى بلس z. جت منين الزد؟ 7y z over 7y، يبقى 7y تكنسل 7y يتبقى الزد. طب اللي بعدها انا شايف 5 في حاجه تانية غير 5؟ لا، يبقى طلع ال5 بره واكتب من غير 5 a minus b plus c كده. طب اللي بعدها 3x a plus b plus 7 a plus b، ده ترم وده ترم. مين اللي موجود؟ البراكت ده كله على بعضه كده موجود في الترمين، يبقى كنسلهم الترمين، يبقى a plus b واكتبه بره. مين اللي اتبقى؟ 3x plus 7 جوه البراكت التاني اللي تحتها نفس الكلام، كنسل ده وكنسل ده، هيتبقى لك a plus 3 as a common factor واكتبها بره. اللي جوه البراكت هنا a وهنا b، يبقى a plus b. طيب اخر واحدة x plus 4 all times x power 2 وهنا x power 4 all times y. مين الكومون؟ x plus 4، يبقى x plus 4 common factor x power 2 plus y power 2، ده اللي هيتبقى. تمام. ده اخر حاجة في ال طيب complete the mode يعني ايه يا ولاد؟ mode of a set of values. الديفينيشن بتاعه most common value، most common أو repeated value، يبقى المود most common value. طيب the mode of the values 6 5 7 6، اللي من اللي اتكرر 6. المود هنا بكام؟ من اللي اتكرر 2 2، يبقى 2. طيب mode of the values 3 6 10 13 19 19 21 19. المود هنا برضو مين اللي اتكرر؟ الفايف 5 و5 و5، الفايف 3 مرات و 33 و 33 مرتين، يبقى مين اللي اتكرر اكتر؟ الفايف، تكتبها. mode of the values 8 و8 مرتين، 5 و5 مرتين، 4 و4 و4 3 مرات، يبقى مين اللي اتكرر اكتر؟ ال4. طيب ال4 والA وال5 وال3 المود بتاعهم بكام؟ 3. يبقى طالما المود ب3 يبقى اي نمبر جوه missing ب3، يبقى ليه equal كام؟ 3. طيب if the mode of the values 1 over 3 1 over 7 1 over 5 1 over 7 is 1 over x، then x equal كام؟ مين اكتر حاجه اتكررت هنا؟ 1 over 7، يبقى المود اصلا ب 1 over 7، يبقى المفروض 1 over x دي مكانها 1 over 7، يبقى الاكس بكام؟ ب 7. if the mode of the values 12 7 x plus 1 7 12 is 12 then x equal. تمام. المود اصلا لهم بكام؟ ب 12، يبقى اي حاجه جوه missing بكام؟ 12. طيب x plus 1 دي كلها على بعضها value واحده، تمام، هي كلها على بعضها value واحده، يبقى x plus 1 equals 12. مين احطه مع ال1 اديني 12؟ figure 11. if the mode of the values a plus 2 a plus 1 a plus 3 a plus 2 equals 12. طيب هو المود هنا بكام يا ولاد؟ هما كلهم دلوقتي missing صح؟ في هنا ايه وهنا ايه وهنا ايه. طب مين اللي اتكرر مرتين مثلا؟ a plus 2 a plus 2، يبقى ده المود المفروض يطلع a plus 2، طلع بكام؟ ب 12، يبقى ال a plus 2 دي المفروض مكانها 12، يبقى ال a بكام؟ 10، لان 10 plus 2 دي 12. تمام. The following frequency table represents the marks of 40 pupils in an examination. هنا المارك وهنا الفريكوينسي. بيقول لي هات المود. بص وانت ماشي كده امشي في الفريكوينسي،
of a number of pupils. مين اكبر نمبر قبلك؟ 12. علم عليه. المارك اللي فوقيه دي هي المود. ازاي؟ يعني معنى كده ان في 12 ولد في الكلاس جايبين 18 of 20. تمام؟ يبقى المود equals 18. بيجي اللي بعدها. choose the correct answer. the median of number. هو الميديان يعني ايه؟ الميديان كان بيقول لك arrange. الميديان يا ولاد كان arrange وبعد كده take the middle one او take the middle ايه value. طيب 4 8 3 لا مش مترتبين، رتبهم لي كده يبقى 3 4 8. كانسل واحد من هنا واحد من هنا، من اللي اتبقى في النص ال4 يبقى الميديان 4. the median of 6 5 9 3 is 6 5. median يعني arrange. طب تعالى نعمل arrange كده. مين اصغر حاجة؟ 5 يبقى 5 بعد كده 6 بعد كده 9. نكنسل واحد من هنا واحد من هنا وواحد من هنا، من اللي هيتبقى 6. median of number على طول arrange. مين اصغر حاجة عندك؟ 4 بعدها 6 بعدها 8 بعدها 10 بعدها 17 10 وبعدها 17. تمام. طيب كنسل من هنا واحد ومن هنا واحد، من هنا واحد ومن هنا واحد، من اتبقى ال8. choose 8. نفس الكلام median برضو 3 و7 و2. رتب ما تقراش. اول حاجة 2 وكنسلها، 3 كنسلها، بعد كده 5 كنسلها، بعد كده 7 كنسلها، بعد كده 9 كنسلها، بعد كده 11. طيب كنسل واحدة من هنا واحدة من هنا واحدة من هنا واحدة من هنا، من اللي اتبقى في النص 2 values. نعمل فيهم ايه بقى 2 values دول؟ تاخدهم كده تعملهم plus divided 2 يبقى 5 plus 7 over 2. 5 plus 7 كام؟ 12 over 2 اللي هي ب 6 يبقى choose 6. تمام. median of 25 32 28 40 50 58 50. طيب رتبهم كده. انا رتبتهم دلوقتي اهو يا ولاد. يبقى 25 28 32 40 50 50. التو نمبر دول شبه بعض، دول حطهم ورا بعض يبقى 50 50 58. كنسل واحد من هنا مع واحد من هنا، واحد من هنا مع واحد من هنا، واحد من هنا مع واحد من هنا، من اللي بقى في النص 40. اختار بقى ايه 40 اللي هي دي. طب اللي بعدها الميديان 2 5 5 6 7 9 11 14 16 21. الحمد لله هم مترتبين. طيب كنسل واحد من هنا مع واحد من هنا، واحد من هنا مع واحد من هنا، كنسل ده مع ده، ده مع ده، من بقى في النص 2 values. ما كنسلهمش مع بعض طبعا، اعمل لهم بلس هما الاتنين مع بعض. 7 بلس 9 over 2. هي 7 و9 كام؟ 16 over 2 يدينا كام؟ 8. يبقى الانسر is 8. order of median. order of median يعني مش عايز هو مين الميديان، لا شوف لي هو قاعد في اني order بالظبط، مكانه فين يعني. order of median معناها هات لي مكانه هو فين بالظبط. طيب اول حاجه اعمل لي order كده. اصغر نمبر عندك مين؟ ال1 يبقى 1 وبعد كده 2 وبعدها 4 وبعدها 5 6 5 6. تمام. طيب كنسل واحد من هنا مع واحد من هنا، واحد من هنا مع واحد من هنا. فين الميديان؟ اللي في النص ده. انا ما تقوليش 4 بقى، لا قول لي هو الاوردر بتاعه كام، هو ترتيبه رقم كام. الفيرست والسكند والثيرد. هو مين الثيرد؟ يبقى انا اختار ثيرد. نفس الكلام order of median of a number of ordered values is the third. الميديان الثيرد، فاكرينها؟ الميديان هنا يا ولاد الايه؟ الثيرد هنا ده الميديان. يبقى قبليه كام واحد؟ 2 وبعديه كام واحد؟ 2. يبقى number of values كام value كلهم؟ 5. طيب the mean. المين يعني ايه بقى؟ نفكركم بالمين برضو. مين يعني تعمل sum divided النمبر بتاع الفاليو. يعني مثلا x minus 1 و x و x plus 1
الميديان بتاعهم بكام؟ المين بتاعهم ب6. طيب يعني ايه المين ب6؟ يعني انا لما جيت عملت كده اول فاليو x minus 1 بلس الفاليو التانية x بلس الفاليو التالتة x بلس 1 اوفر هما كام فاليو؟ 1 2 3. طلع الانسر بكام؟ 6. هو فوق x بلس x بلس x 3x. طيب 1 minus 1 كنسلت بعضها 3x over 3 equals 6 اهو 3x over 3 equals 6. 3 تكنسل 3 يبقى الاكس بكام يا ولاد؟ 6. طيب اللي بعدها if the mean of marks of 5 students is 20 then the sum of their marks is. طيب المين بكام ل 5 يعني ده النمبر بتاعهم ب 20. السم احنا عايزينه. طب ما هو 20 ده equal sum of values over their number اللي هو 5. يبقى السم بكام لما تعمل كريس كروس؟ 5 times 20 equals 100. يبقى equal 100. طيب اللي بعدها if the mean of two ages of حنان and وسام is 7 years. تمام يعني هو عمل لهم الايج بتاع ده والايج بتاع ده بلس ديفايد 2 طلع ب 7. طيب والايج اوف حنان 8 years old then the age of وسام. يعني مثلا لو ده اكس وده واي يا ولاد، او مثلا خلاص انا عندي فيهم واحد ايه ب 8 يبقى سميه التاني اكس مثلا، يبقى الايج بتاع وسام ده هنسميه اكس. تمام على ورقه بره كده اهو هقول له هنا ان 7 او 8 بلس اكس اللي هو عمر مين؟ ايج وسام اوفر 2 طلع بكام؟ هو قلب 7. طيب ده كده 7 اوفر 1 اعمل كريس كروس 2 times 7 14 equals 7 بلس اكس. يبقى ده بكام هو كمان؟ 7 بلس 7 يدينا ايه؟ 14. تمام يبقى equals 7. If the length of a triangle is 8 centimeters then the perimeter of the triangle is. The mean of lengths of a triangle is 8 centimeter then the perimeter of the triangle is كام؟ نحلها على ورقة كده يا ولاد. انت عندك ترينجل فيه كام سايد؟ 3. يبقى لما اجي اجيب المين كده يبقى هنا هقول له المين equal تحت احط له 3. تمام طيب فوق 3 sides sum of 3 sides اللي انا مش عارفه اللي هو مين اصلا. السم بتاع 3 sides اللي هو البريمتر اللي هو الايه؟ البريمتر. تمام يعني فوق البريمتر over 3 equals 8. تمام طيب انا عايز البريمتر صح؟ اعمل ايه؟ كروس مالتيبليكيشن. يبقى البريمتر equal 3 times 8 equals 24. يبقى choose 24. تمام خلاص كده. طيب ده اخر حاجة في الجبرا. والتوفيق ان شاء الله.